ما راني صاحبك، ما راك صاحبي. ما تزيد تكتب لهم كريم خويا، ما تزيد تكتب لهم كريم صاحبي، ما تزيد تكتب لهم وارث التاسع، ما تزيد تكتب لهم وارث الثامن. يا ما تعرفني ما نعرفك من اليوم شريك، راك فاهم؟ انا انسان يمشي معاه راجل، نمشي مع راجل. انسان يشوفني خويا يستغلني ولا يشوف فيا حاجة واحدة اخرى، ما لا احتاجك في حياتي شريك. وانا كي نقول لك ما تجيش تدعمني، ما تجيش تدعمني. انا ماشي كيما سماكا، انا ما تجيبنيش طريق عندك نيف قبل كلش. انا كي نقول لك ما نسحقكش في حياتي، ما نسحقكش في حياتي شريكي، فاهم؟ نسحقكش في حياتي. كاشتي كيف تما انت مارق وال public قال يتبع كريم، دراري زي ما حشيتها لهم وانت زي ما شيكو. انا كي يقول لك ما نحتاجكش، ما نحتاجكش شريكي. انا ماشي سماكة نقول لك غدوة عندي جولة نتصالح معاكم كاع باش تدخلوا عندي. لا لا خويا، راني قلت لك راني في مستوى اخر في حياتي، المستوى هذا dépassيتو تاع عندي جولة راح نتصالح مع الناس باش يدخلوا. بكري كنت نديرها، مانيش تما انا دوكا، فاهم؟ فاما تكون معايا les hommes نمشي معاك les hommes شريكي للاخرى، تكون معايا الزامل نكون معاك زامل.